السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا حبايب قلبي طلاب ولسنة دفعة 2024 في كل مكان. الفيديو ده إن شاء الله هنحل فيه درس أسس تصنيف الكائنات الحية، هنحل الدرس كامل إن شاء الله. فياريت لما نبدأ الفيديو اعملوا لايك للفيديو واكتبوا كومنت حلو عشان تشجعوني إن الناس تنزل الفيديوهات، واشتركوا الفيديو لكل أصحابك عشان تستفيدوا. وما تنساش إن الدال على الخير تفاعلوا، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس على القناة عشان يوصلوك شرح الفيديوهات الجديدة ولما تنزل على القناة. يلا بينا قبل ما نبدأ الفيديو نصلي كلنا على النبي عشان ناخد حسنات. بسم الله. السؤال الأول بيقول لك أي من مالي يمكن اعتباره صفة تصنيفية تفرق بين الأنواع المختلفة من الكائنات الحية. احنا قلنا النوع ده، قلنا الأنواع ده بتكون عبارة عن إيه؟ قلنا النوع ده عبارة عن مجموعة من الأفراد بتكون متشابهة في الصفات المورفولوجية اللي هو الشكل الخارجي، وتقدر إن هي تتجوز من بعضها وتنتج أفراد خاصة. فبالتالي هنا الصفة اللي بتفرق بين الأنواع المختلفة إيه؟ هل هو لون الكائن؟ طبعا لا، ما أنت ممكن يكون نفس النوع، يعني مثلا نوع الإنسان، هل كل الإنسان بيكون عندهم نفس اللون؟ طبعا لا، اللون بيكون مختلف. حتى من ضمن أفراد الأنواع اللي هي بتكون شبه بعضها في الصفات المورفولوجية الشكل الخارجي، وكمان بتقدر إنها تتجوز من بعضها وتخلف من بعضها. ولكن هل كل البشر مثلا لونها أبيض؟ أو هل كل البشر لونها أسود؟ طبعا لا. فبالتالي لون الكائن ده بيكون مختلف أساسا بين أفراد النوع الواحد. هنا احنا عايزين حاجة مختلفة بين الأنواع. قلنا اللي بيميز نوع عن نوع اللي هو الشكل المورفولوجي أو الشكل الخارجي، مش لون الكائن ولا حجم الكائن، لأن برضو الإنسان هو ده نوع واحد ولكن بتلاقي أفراده أكيد مختلفة في الحجم. مكان نشأة الكائن برضو نفس الكلام، أكيد أفراد النوع برضو بتكون مكان النشأة مختلفة. فبالتالي الاختلاف بيكون في الشكل التشريحي للكائن اللي هو الاختيار ده. الشكل التشريحي ده اللي هو الشكل الخارجي أو الشكل المورفولوجي. فالنوع ده عبارة عن مجموعة من الأفراد بتكون متشابهة في الشكل التشريحي أو الشكل المورفولوجي. يبقى اختلاف أو التفرقة بين الأنواع المختلفة يبقى بسبب اختلاف الشكل التشريحي اللي هو الشكل المورفولوجي أو الشكل الظاهري. رقم 2 بيقول لك من خلال دراستك للشكل المقابل ما الذي يشير إليه الرمز س؟ هنا رمز س ده حاجة مشتركة بين التايجون والبغل. طبعا التايجون ده عبارة عن فرد عقيم غير قادر على التزاوج وإنتاج أفراد خصبة. البغل ده برضه نفس الكلام، فرد عقيم غير قادر على التزاوج وإنتاج أفراد خصبة، وهما الاتنين ناتجين من تزاوج فردين مختلفين في النوع. يبقى س ديت مشتركة في إيه؟ هل هما الاتنين مشاركين مع بعض في النوع؟ لا، ده احنا قلنا أساسا التايجون والبغل لا يطلق عليهم مصطلح النوع لأن هي عبارة عن أفراد غير قادرة على التزاوج وإنتاج أفراد جديدة. طب هل اللي مشترك بين الاتنين دول عدد الصبغات في الخلايا الجسدية؟ طبعا لا، لأن ده كائن وده كائن تاني خالص. يعني احنا بنقول إن كل كائن حي أو كل نوع من الكائنات الحية بيكون عنده عدد من الخلايا أو عدد من الكروموسومات في الخلايا الجسدية بيكون مميز عن أي كائن تاني أو بيكون مختلف عن الكائنات التانية. ما بالك إن دول ناتجين من كائنين مختلفين خالص، فطبعا أكيد هيكونوا مختلفين، وأساسا لا يطلق عليهم مصطلح النوع، فأكيد العدد مختلف. نوع الانقسام المكون للأمشاج ده احنا قلنا التايجون والبغل ديت أفراد عقيمة غير قادرة على التزاوج، يعني أساسا ما بتقدرش إنها تكون الأمشاج، يعني هنا أساسا ما فيش أمشاج. يبقى التشابه بينهم عدم تجانس نوع الآباء، إن ده الآباء عنده الأب والأم مختلفين عن بعض مش متجانسين. هنا البغل برضو نفس الكلام، الأب والأم مش متجانسين مع بعض مختلفين. يبقى التشابه بينهم عدم تجانس نوع الآباء، إن هما الاتنين عبارة عن أفراد عقيمة لا يطلق عليها مصطلح النوع. السؤال اللي بعده الأشكال التالية تعبر عن تزاوج بعض الكائنات الحية المختلفة، افحصها جيدا ثم أجب. أي الأشكال يدل على تزاوج أفراد من نفس النوع؟ قلنا تزاوج أفراد من نفس النوع يبقى ده كده تنتج أفراد خصبة أو أفراد خصبة قادرة على التزاوج والتكاثر وإنتاج الأفراد الجديدة. فالفردين دول هم مع بعض اتجوزوا خلفوا فرد، هنا ده كده هيقدر إن هو يتجوز ويخلف لأن دول الأفراد دول اتجوزوا وخلفوا فرد جديد، يبقى ده كده تزاوج أفراد من نفس النوع. هنا برضو نفس الكلام، الفرد ده قدر ان هو يخلف فرد كمان، يبقى برضو ده كده نفس الكلام، ده عبارة عن افراد خصبة يبقى من نفس النوع. لكن عين ده هو فرد لوحده مفيش افراد بعده، يعني ما قدرش ان هو يخلف، يبقى ده كده افراد عقيمة غير قادرة على التزاوج. يبقى اللي هو اي التزاوجات قد تؤدي الى انتاج التايجون اللي هو الفرد العقيم اللي هو هيكون لوحده، يبقى عين فقط اللي هو مش هيقدر ان هو يتجوز. اي الاشكال يدل على تزاوج افراد من نفس النوع، يعني الافراد في افراد هيجي بعدها ان هي افراد قادره على التزاوج والتكاثر وانتاج افراد جديده، يبقى يكون س وصاد اللي هو الاختيار ج. يبقى ان ده لوحده مش قادر ان هو يخلف، يبقى اكيد ده كده اللي هو الفرد العقيم اللي هو لا يطلق عليه مصطلح النوع اللي هو التايجون، فعشان كده اخترنا عين فقط. افراد من نفس النوع يبقى ده كده هتقدر ان هي تخلف، ادي ده فرد قدر ان هو يخلف
ده فرد يقدر ان هو يخلف، يبقى ده كده تزاوج افراد من نفس النوع، يبقى يكون س وصاد اللي هو الاختيار ج. رقم 5 بيقول لك أي الحيوانات التالية لا يمكنه إنتاج أفراد جديدة من نفس النوع. هنا لا يمكنه إنتاج أفراد جديدة، مش هيقدر إن هو يخلف أفراد جديدة، يبقى ده كده أكيد هيكون فرد عقيم. هنا ده النمر طبعا ده فرد خصب يقدر إن هو يتجوز نمر، يعني النمر يقدر إن هو يتجوز من نمر زيه ويقدروا إن هم يخلفوا، فبالتالي هنا ده كده يقدر إن هو يخلف أفراد جديدة عادي. ده أسد وأسد يبقى يقدروا إن هم يخلفوا أفراد جديدة طالما من نفس النوع. لكن اللي هو لا يمكن إنتاج أفراد جديدة اللي هو لا يطلق عليه مصطلح النوع زي التايجون أو البغل. فطبعا التايجون هنا اللي هو الاختيار ج أهو أسد، يعني ده شكل أسد ولكن واخد صفات النمر، يعني بص هنا واخد الخطوط ديت هي اللي هي بتاعة النمر، وادي الشكل ده اللي هو شكل الأسد، يبقى ده نص أسد ونص نمر، يبقى ده كده اللي هو خليط اللي هو التايجون. فبالتالي ده اللي هو فرد عقيم لا يمكنه التزاوج وإنتاج الأفراد الجديدة، فالاختيار الصح ج. رقم 6 بيقول لك في الشكل المقابل يرجع الاختلاف المورفولوجي بين 1 و2 إلى إنها. هو الاختلاف المورفولوجي اللي هنا، هل القطط اللي قدامك ديت كده من نفس النوع من نفس النوع ولا مش من نفس النوع؟ لا هم من نفس النوع، بس هنا الاختلاف ايه؟ ديت لونها اللي هو برتقاني شويه وديت لونها داخل على الرصاصي، فبالتالي هنا اختلاف اللون بس. يبقى هل دول كده من نوعين مختلفين؟ يعني مثلا ديت قطط منزليه ودي نوع تاني من القطط؟ لا هما الاتنين هنا نفس الشكل اهو بتاع القطط، فبالتالي الاتنين دول كده عباره عن القطط المنزليه. يبقى الاتنين دول نفس الشكل بالظبط، يبقى طبعا ده كده هيكونوا من نفس النوع. ولكن هم هنا الاختلاف في الاختلاف المورفولوجي او الاختلاف الظاهري في ايه؟ في اللون بس، يعني زي ما يكون انسان واحد ابيض وواحد اسمر، فبالتالي هنا الاختلاف المورفولوجي هل هيكون بسبب ان هم من نوعين مختلفين؟ لا هيكون بسبب ان ده ابيض عنده جينات مخليه لونه ابيض، وده هنا اسمر شويه عنده جينات مخليه لونه اسمر شويه، فبالتالي هنا ليسوا من نفس النوع. لا هم نفس النوع، هو نفس الشكل ونفس كل حاجه. ليست من نفس الجنس طبعا غلط، ده هما من نفس النوع فاكيد من نفس الجنس. من نفس النوع وتختلف في عدد الجينات، لا طالما نفس النوع يبقى اكيد كده عدد الجينات بيكون ثابت، لان احنا قلنا عدد الكروموسومات بيكون ثابت في الكائن الواحد. يعني اي انسان 46 كروموسوم، اي مثلا فيل وليكن مثلا 53 كروموسوم، اي قطه وليكن مثلا 20 كروموسوم، فاي قطه يبقى اكيد هيكونوا متشابهين في عدد الجينات مش مختلفين، لان احنا قلنا الكروموسومات دي بتكون ثابته في افراد النوع الواحد ولكنها تختلف من فرد لفرد اخر، يبقى العدد مش مختلف. امال الاختلاف في ايه؟ الاختلاف في تاثير الجينات. ديت عندها الجينات بتاعت اللون الابيض مثلا هو اللي ظاهر، دي عندها الجينات بتاعت اللون الاسود هو اللي ظاهر، فهم من نفس النوع ولكن تاثير الجينات مختلف، فخلى ديت بلون وديت بلون تاني، فالاختيار الصح ج. رقم 7 بيقول لك إذا علمت أن حيوان الجيب ليس له القدرة على التزاوج فأي مالي صحيح بالنسبة لهذا الحيوان. هنا بيقول لك إن هو ليس له القدرة على التزاوج، فبالتالي ده كده عبارة عن حيوان ناتج من تزاوج فردين مختلفين في النوع، لأن احنا قلنا الأفراد اللي هي ليس له القدرة على التزاوج وإنتاج الأفراد الجديدة ديت اللي هي لا يطلق عليها مصطلح النوع. فلا يطلق عليه مصطلح النوع يعني هنا ده كده نوع تز... تزاوج مع نوع تاني خلفوا فرد هجين من الاتنين دول ليس له القدرة على التزاوج، فبالتالي لا يطلق عليه مصطلح النوع، يبقى ده كده حيوان نقي طبعا غلط، أكيد ده كده حيوان هجين. هجين يعني ناتج من نوعين مختلفين، نقي يعني ناتج من نفس النوع. ما هو لو ناتج من نفس النوع اكيد هيكون ليه القدره على التزاوج، فبالتالي ده هنا مالوش القدره على التزاوج، يبقى ده عباره عن حيوان هجين ناتج من تزاوج الماعز مع الماعز. طب ما الماعز والماعز يبقى دول كده نفس النوع، فبالتالي يكون ليه القدره على التزاوج، يبقى ده كده غلط. حيوان هجين ناتج من تزاوج الاغنام مع الاغنام، برضه دول اغنام فبالتالي نفس النوع يبقى غلط، فبالتالي احنا عايزين هجين يعني نوعين مختلفين، يبقى تزاوج الاغنام مع الماعز، يبقى دول كده نوعين مختلفين فمش هيكون ليه القدرة على التزاوج، فالاختيار الصح ب. رقم 8 بيقول لك أي ممالي يمثل الترتيب التنازلي، يعني من الكبير للصغير التنازلي الصحيح للمستويات التصنيفية وفقا لدرجة التنوع في الصفات. عايز التنوع في الصفات، أعلى تنوع بيكون فين؟ قلنا أعلى تنوع يعني أعلى مجموعة من الأفراد، أعلى أنواع. هنا ده في نوع مثلا قطط، هنا في نوع إنسان مثلا، هنا في نوع حيوان، هنا في نوع نبات، هنا في نوع كذا، فبالتالي أعلى نوع أو أعلى تنوع يبقى ده هيكون موجود في أعلى فئة تصنيفية فوق خالص، يعني هتكون من المملكة ديت اللي بيكون لا من كل الشعب وكل الطوائف وكل الأنواع، فبالتالي التنوع فيها يكون كبير جدا. بعكس ما تدخل على نوع واحد مثلا نوع القطط أكيد التنوع هيقل،
لأن دول متشابهين في كل حاجة تقريبا ومتشابهين في الصفات المورفولوجية. يبقى الترتيب التنازلي للتنوع من فوق لتحت: المملكة، بعد كده الشعبة، بعد كده الطائفة، بعد كده الرتبة، بعد كده العائلة، بعد كده الجنس، وبعد كده النوع. يبقى احنا نبدأ من فوق لتحت. هنا بدأ بالنوع يبقى طبعا غلط، ده النوع دي أقل حاجة. هنا بدأ بالطائفة، بعد كده الشعبة، بعد كده العائلة. هي الطائفة هي اللي فوق الشعبة؟ طبعا غلط، الشعبة الأول، فبالتالي أول حاجة المملكة، ثم بعد كده الشعبة، ثم الطائفة، فالاختيار الصح ب. رقم 9 بيقول لك أي الأشكال التالية يوضح الترتيب الصحيح للمستويات التصنيفية. هنا بيقول لك ديت كده اللي هي درجة التشابه. درجة التشابه هنا بتكون عالية فين؟ درجة التشابه عالية، مفيش تنوع، يبقى دول كده اللي هما تحت خالص في النوع. النوع ده أقل تنوع، فبالتالي أعلى تشابه. يبقى أعلى تشابه، كل ما التشابه بيزيد معناه كده إن أنت جاي من تحت لفوق. أعلى تشابه في النوع، اللي بعده شوية اللي هو الجنس، اللي بعده شوية اللي هو العائلة، لحد ما نوصل لأقل تشابه اللي هو في المملكة. يبقى ده عكس السؤال اللي فات، ده هناخدها الكبير اللي هو اللي تحت والصغير هو اللي فوق. يبقى درجة التشابه عالية فين؟ أعلى حاجة في النوع. أقل حاجة فين؟ في المملكة. يبقى من تحت لفوق كده التشابه بيقل. هنا عايز أعلى تشابه، أعلى تشابه في الطائفة، ثم الرتبة، ثم الفصيلة. طبعا احنا قلنا أعلى تشابه اللي تحت. مين هنا اللي تحت؟ الطائفة ولا الرتبة ولا الفصيلة؟ الفصيلة ديت اللي هي العائلة. طبعا أقل واحد هنا اللي هو العائلة، فبالتالي العائلة ديت هتكون أعلى تشابه مش أقل تشابه. يبقى طبعا ده كده غلط. طب هنا اجيب لك الشعبة، الطائفة، الرتبة. احنا قلنا ان انت عندك المملكة بتتكون من شعبة، شعبة فيها طائفة، طائفة فيها الرتبة، فالرتبة هنا اقل حاجة، فعشان كده على التشابه صح. بعدها الطائفة صح، بعدها الشعبة صح. كل ما بنطلع من تحت لفوق التشابه بيقل، فهنا الاختيار الصح ب. طب ج ديت اللي هي الفصيلة او العائلة، هنا التشابه اعلى حاجة. بعد كده الجنس، ما الجنس ده جوه العائلة، يبقى هنا ده كده تحت العائلة، فبالتالي هنا التشابه هيكون أعلى مش أقل، يبقى ده كده غلط. هنا يجيب لك أعلى حاجة الطائفة وأقل حاجة الجنس، طبعا غلط، ده احنا قلنا أعلى التشابه ده اللي هو بيكون تحت خالص، فبالتالي الجنس ده يكون أعلى التشابه مش أقل تشابه، يبقى الاختيار الصح ب. رقم 10 بيقول لك إذا علمت أن عدد أفراد المستوى س أكبر من عدد أفراد المستوى ص. طبعا احنا قلنا عدد الافراد من فوق كل ما بتنزل عدد الافراد بيقل، يعني اكبر عدد اللي هو في المملكه، اقل عدد في النوع. يبقى هنا بيقول لك ان عدد افراد س اكبر من ص، يبقى اكيد س ديت فوق وص ديت تحت. فاي مما يلي قد يمثل س وص على الترتيب. هنا بيقول لك ان س ديت الاكبر الطائفه وص اللي هي الاقل المملكه، طبعا غلط، المملكه اعلى. س ديت اللي هي الطائفة وصاد الرتبة، الطائفة دي بيكون فيها رتب، يبقى ده كده صح، الطائفة هي اللي بتكون فوق، فبالتالي هي تكون أعلى فعلا عدد من الرتبة، لأن أنت عندك أول حاجة المملكة، بعد المملكة الشعبة، بعد الشعبة الطائفة، وبعد الطائفة الرتبة، وكل ما بتنزل كده العدد بيقل، فأكيد الطائفة في عدد أكبر من الرتبة، ده صح، يبقى الاختيار الصح ب. طب هنا النوع والجنس، طبعا غلط، الجنس هو اللي بيكون فوق، فالجنس هيكون فيه العدد الأكبر. الرتبة والشعبة، الشعبة هي اللي فوق بعد المملكة على طول، فبالتالي يكون فيها العدد الأكبر مش الأقل، فالاختيار الصح ب. 11 بيقول لك أي مما يلي يصف الكيانان الموجودان بنفس العائلة. موجودين في نفس العائلة يبقى هم أكيد متشابهين في كل حاجة ما عدا اللي تحت العائلة، اللي احنا قلنا هنا المملكة، شعبة، طائفة، رتبة، عائلة، بعدها الجنس، وبعدها النوع. هم آخر حاجة متشابهين فيها العائلة، يبقى هم أكيد متشابهين في المملكة، متشابهين في الشعبة، متشابهين في الطائفة، متشابهين في الرتبة، متشابهين في العائلة، متشابهين في كل اللي فوق العائلة، ومتشابهين في العائلة، يبقى أكيد الاختلاف في الجنس والنوع. يبقى هم ليهم نفس الطائفة، صح. قد يختلفان في الرتبة، لا، هم متشابهين في العائلة، يبقى أكيد متشابهين في الرتبة. قد يختلفان في الطائفة، هم متشابهين في العائلة، يبقى أكيد متشابهين في الطائفة. لهم نفس الرتبة وقد يختلفان في الطائفة، احنا لسه قايلين إن هم أكيد طالما متشابهين في العائلة يبقى متشابهين في الطائفة، يبقى هم ليهم نفس الرتبة وقد يختلفان في الجنس، برضو مش أكيد، هم ممكن يكونوا متشابهين وممكن يكونوا مختلفين، فالاختيار الصح ب. رقم 12 إذا كان عدد الأنواع في طائفة الطيور حوالي 10,000 نوع تقريبا، فإنه من المحتمل أن يكون عدد الأنواع التي تتبع رتبة من رتبها تقريبا. يعني هنا بيقول لك إن ده كده طائفة، عدد الأنواع اللي موجودة في الطائفة 10,000. قال لك هنا عدد الأنواع اللي هتكون موجودة في الرتبة، قلنا كل ما بتنزل لتحت العدد بيقل. الطائفة هنا كان العدد 10,000، نزلت في الرتبة يبقى أكيد العدد هيقل،
يبقى يكون 10500 ده كده زاد يبقى غلط. 10000 ده هو ثابت يبقى غلط. 9500 هل هو ال 500 ال 500 بس؟ لا طبعا هيقل بمقدار كبير، لان انت عندك الطائفه ديت بيكون فيها عده رتب، فبالتالي الطائفه ديت متوزعه على رتب كتير، يبقى انت عندك الطائفه ديت فيها اكتر من رتبه، فبالتالي هتقل بنسبه كبيره مش بنسبه صغيره، فبالتالي هتاخد نسبه بعيده عنها اللي هو 1200، فالاختيار الصح ده. رقم 13 الشكل المقابل يعبر عن 3 مستويات تصنيفية مختلفة. ادرس الشكل جيدا ثم أجب عن التالي علما بأن المثلث يرمز إلى السينوريات. هنا المثلث ده اللي هو السينوريات، طبعا احنا قلنا السينوريات ديت اللي هي عبارة عن عائلة، يبقى المثلث ده عبارة عن عائلة. قلنا العائلة ديت بتكون موجودة جوه الرتبة، قلنا الرتبة بعد كده العائلة، بعد العائلة اللي هي الدايرة اللي هو الجنس، وطبعا أصغر حاجة اللي هي جوه الدايرة اللي هي النجمة ده كده اللي هو النوع. فهنا رقم 13 بيقول لك ما الرمز الذي يشير للمستوى التصنيفي الذي يضم مجموعة من الأفراد أكثر تشابه من غيرها، ركز هنا، وليس جميعها قادر على التزاوج مع غيره لإنتاج أفراد خصب. هنا عايز أكثر تشابه، ده أول حاجة. قلنا الأكثر تشابه بيكون من تحت لفوق، يعني النوع ده أكثر تشابه، الجنس أقل تشابه من النوع شوية، العائلة أقل من الجنس شوية، الرتبة أقل من العائلة شوية، يبقى أكتر تشابه النوع ثم الجنس ثم العائلة ثم الرتبة. بس هنا بيقول لك إيه؟ وليس جميعها قادر على التزاوج مع غيره لإنتاج أفراد خصبة. يعني هيكون في أفراد تقدر إن هي تتزاوج مع بعض وتنتج أفراد خصبة، يعني ده أكيد من نفس النوع، ولكن مش كلها تقدر إن هي تتزاوج من بعضها، يعني أكيد كلهم مش من نفس النوع. يبقى الأفراد ديت في أفراد من نفس النوع يقدروا إن هم يتزاوجوا مع بعض وينتجوا أفراد خصبة، ولكن في أفراد تانية من نوع تاني، فبالتالي كده مش جميع الأفراد هيقدروا إن هم يتجوزوا من بعض وينتجوا أفراد خصبة. فهنا عايز الأكتر تشابه، أكتر تشابه قلنا هنا أعلى حاجة اللي هو النوع، بس النوع ده كل أفراد النوع الواحد لما يتزاوجوا مع بعض ينتجوا أفراد خصبة، يبقى هنا جميع الأفراد، هنا قال لك ليس جميع الأفراد هيقدروا إن هم يتجوزوا مع بعض، يعني أكيد كده مش هيكون النوع، يبقى ده هيكون اللي بعده على طول اللي هو الجنس، والجنس هنا قلنا اللي هو شكل الدايرة، فالاختيار الصح ألف. ليه الجنس أكتر تشابه؟ قلنا هو الأكتر تشابه بعد النوع، وكمان ليس جميع الأفراد قادرة على التزاوج مع غيره لإنتاج أفراد خصبة، لأن الجنس ده فيه أكتر من نوع، فلنفترض مثلا إن الجنس ده فيه نوعين، أفراد النوع ده يقدروا إن هم يتجوزوا من بعض، طب النوع التاني لا مش هيقدروا إن هم يتجوزوا من بعض، فبالتالي ليس جميعها قادر على التزاوج مع غيره، لأن هو بيتكون من أكتر من نوع، فالاختيار الصح ألف. 14 بيقول لك إلى ما يرمز شكل النجمة، قلنا النجمة ده بيرمز للنوع مش الجنس مش الرتبة مش الطائفة، ده النوع، فبالتالي الاختيار الصح ب. رقم 15 بيقول لك أي مالي يمكن استنتاجه من خلال دراستك للعلاقة البيانية بالشكل المقابل. هنا عدد الأنواع كل لما بيزيد كل ما تقارب الصفات بيقل، طبعا صح، يعني زي المملكة ديت هي فيها أكبر عدد من الأنواع، فبالتالي هنا الصفات فيها بتكون قليلة. فهنا بيقول لك يزيد تقارب الصفات بين أفراد المملكة عن أفراد الرتبة. التقارب بيكون عالي أو الصفات بتكون متشابهة في المملكة عن الرتبة، طبعا غلط، ده أنت كل ما بتنزل لتحت التقارب والتشابه بيزيد، فأكيد المملكة ده بيكون أقل تقارب وأقل تشابه، لكن الرتبة أكيد هيكون أعلى، فبالتالي كده يزيد تقارب الصفات في المملكة عن الرتبة، طبعا غلط، هيقل، في الرتبة هيكون أكبر. يتشابه عدد الأنواع التي تضمها الرتبة مع العائلة، هل العدد بيكون متشابه؟ طبعا غلط، احنا قلنا ان انت كل ما بتنزل لتحت العدد بيقل، فبالتالي العدد مش متشابه. بالانتقال من مستوى تصنيفي للمستوى الأعلى بيقل عدد الكائنات، هنا من الأقل للأعلى عدد الكائنات بيقل، طبعا غلط، قلنا عدد الكائنات من تحت لفوق بيزيد. بالانتقال من مستوى تصنيفي للمستوى الأقل يزيد التشابه الذري للكائنات، طبعا صح، يعني انت من المملكة نزلت لحد تحت لحد النوع، أكيد النوع هنا هيكون أعلى تشابه، فبالتالي لما تنزل للمستوى الأقل التشابه بيزيد، طبعا صح، فالاختيار الصح كده ده. رقم 16 بيقول لك إذا كان تزاوج النوع A مع نوع آخر B ينتج أفراد تنتمي ل C. هنا ده نوع وده نوع تاني خالص، قال لك إن هو هيكون C، يبقى C ده أكيد لا يطلق عليه مصطلح النوع، وأكيد هو فرد غير قادر على التزاوج، يبقى ده نوع B ده نوع تاني خالص، هيبدأ إن هم يخلفوا C. فهنا بيقول لك إن A جوه B، طبعا غلط، لأن قال لك إن ده نوع وده نوع تاني خالص. هنا بيقول لك إن B مع C هما اللي يخلفوا A، طبعا غلط. هنا A مع C يخلفوا B، طبعا غلط، فبالتالي هنا ادي A نوع لوحده خالص، وادي B نوع لوحده خالص، الاتنين
نتج منهم سي، وسي ده مش نوع، يبقى سي بيجمع بين صفات A و B. لكن هنا بيقول لك ان B بيجمع بين صفات A و C، طبعا غلط. A بيجمع بين صفات C و B، طبعا غلط. هنا A جوه B يعني جزء منه او شبهه، طبعا غلط. فبالتالي C الكبير اهو اللي هو C ده بيجمع بين صفات الاثنين A و B، يبقى الاختيار الصح ألف. 17 بيقول لك المستوى الذي يشير إليه الاسم الأول للكائن. قلنا الاسم ده بيتكون من مقطعين، قلنا الاسم الأول ده بيعبر عن الجنس والتاني ده بيعبر عن النوع. هنا بيقول لك الاسم الأول للكائن بيلي مستوى إيه؟ يبقى هو مش بيسألك على الجنس، هو بيقول لك إن الجنس ده بيلي أنه مستوى. أنت عندك الجنس أدي ده كده الجنس بيكون بعده النوع وقبله العائلة. فبالتالي لما اقول لك ان هو بيلي هتقولي بيلي العائله، ان هو بعد العائله. بيسبق الجنس يعني بيسبق النوع يعني قبل النوع، بيلي العائله. طب لو كان بيسبق يبقى هيسبق النوع. رقم 18 بيقول لك اي الكائنات المقابله تزداد الصفات التصنيفيه بينها عن باقي الكائنات. الصفات التصنيفية المشتركة بينها بتزيد عن باقي الكائنات، فبالتالي دول كده أكيد بيكونوا هينزلوا لتحت خالص. يعني الصفات التصنيفية المشتركة لما تزيد، قلنا من فوق خالص المملكة الصفات بتكون قليلة، لكن كل ما تنزل لتحت التقارب بيزيد. فبالتالي أعلى صفات تصنيفية مشتركة أكيد اللي هم يكونوا مشاركين في النوع أو مثلا مشاركين في الجنس. يعني هناخد اللي هو أعلى كائنات متشابهة لحد تحت. عندك هنا ده أدي ده اسم الجنس، قلنا الاسم الأول اسم الجنس والتاني اسم النوع. خلينا الأول في اسم الجنس. أدي ده مختلف عن ده، وهنا مختلف عن ده، مختلف عن ده، مختلف عن ده، بس هنا مين متشابه؟ 3 و5 متشابهين مع بعض في اسم الجنس، يبقى دول كده من نفس الجنس، يبقى دول كده أعلى صفات تصنيفية. 1 و2 لأنهم من نفس الجنس، لا ده هنا اسم الجنس مختلف، يبقى ده كده غلط. 3 و5 لأنهم من نفس النوع، 3 و5 هل هما في نفس النوع؟ أدي ده اسم النوع، دول كده مختلفين في اسم النوع، يبقى ده كده غلط. 2 و4 لأنهم من نفس العائلة، عندك هنا أدي 2 وأدي 4 مختلفين في الجنس، فبالتالي ما نقدرش إن إحنا نقول هما في نفس العائلة ولا لأ، يبقى ده كده غلط. فالاختيار الصح د 3 و5 لأنهم من نفس الجنس، لأن الاسم الأول متشابه فهم في نفس الجنس، يبقى ده كده أعلى صفات تصنيفية مشتركة، فالاختيار الصح د. رقم 19 بيقول لك أثناء سير أحد الباحثين في الغابة وجد الكائن الموضح بالشكل المقابل. أي طرق التالية فضل استخدامها لمعرفة نوع الكائن؟ قلنا إحنا بنعرف نوع الكائن منين؟ هل من خلال التسلسل الهرمي للتصنيف؟ طبعا غلط. هل من نظام التسمية الثنائي؟ لا ده اللي هو اسم الكائن. هل التحليل الوراثي؟ برضه لا، ده ديت مثلا بتكون حفرية أو أكيد بيكون كائن ميت. فأنت عشان تعرفه بتعرفه من خلال المفتاح التصنيفي. قلنا تعريف المفتاح التصنيفي ده عبارة عن شوية معلومات اللي هي بتكون مرتبة في أزواج أو في ثنائيات، بتقود المستخدم إن هو يعرف نوع الكائن ده ويبدأ إن هو يضيفه للنوع اللي هو هيكون متقارب معاه. يعني مثلا يبدأ إن هو يشوف الكائن ده يقول إن هو عنده أجنحة ولا ما عندوش أجنحة، الجناح قصير ولا الجناح طويل، فيبدأ إن هو يرتبه مع الكائنات اللي هي شبهه من خلال الصفات الظاهرية عليه اللي هو شايفها. يبقى ده كده بيتم من خلال المفتاح التصنيفي. رقم 20 بيقول لك أي الكائنات التالية تنتمي لنفس الجنس. تنتمي لنفس الجنس، طبعا الجنس ده بيكون تحته النوع، يبقى هما كده أكيد يعني مش متشابهين في الصفات المظهرية أو الصفات الظاهرية، لأن هما من نفس الجنس، يعني أكيد ممكن يكونوا متشابهين في النوع أو ممكن يكونوا مختلفين في النوع. يبقى أكيد دول كده أكيد هيكون بينهم شبه كبير جدا. عندك أدي ألف وأدي ب، طبعا شكل ألف مختلف عن ب تماما، ب ديت حاجة وألف ديت حاجة. ج لا ده ج هي زي ألف بالظبط شبهها بالظبط. طب د لا ده ديت برضو مختلف عنهم كلهم، يبقى ب ديت هتلاقيها جنس لوحدها، د ديت هتلاقيها جنس لوحدها، لكن المتشابه اللي هما زي بعض بالظبط اللي هي ألف وادي ج. يعني بص هتلاقي هنا الرقبة واللفة بتاعة الدماغ ديت هي نفس الرقبة ونفس اللفة بتاعة الدماغ، وادي نفس الجسم ونفس الرجل ونفس كل حاجة. هو الاختلاف بس ان ده عنده أجنحة ده ما عندوش، يبقى أكيد ده نوع اللي هو عنده أجنحة، ده نوع ما عندوش أجنحة، فبالتالي هم متشابهين في كل حاجة ما عدا الأجنحة، يبقى هم متشابهين في نفس الجنس بس مختلفين في النوع، يبقى ألف وجيم اللي هو الاختيار جيم. طب د لا ده هنا مختلف عنهم تماما. بص هنا المنقار ده هنا كبير قوي هنا صغير، فبالتالي ده جنس تاني غير ألف وجيم. ألف وجيم هتلاقيهم متشابهين في كل حاجة ما عدا الأجنحة، يبقى هنا الجنس اللي هو ألف وجيم. 21
بيقول لك من خلال دراستك للشكل المقابل أي العبارات التالية صحيح. أدي اسم الشائع اللي هو البازلاء، الاسم العلمي ده طبعا أول واحد ده اللي هو اسم الجنس، والتاني ده اسم النوع. فأنا بقول لك الاسم الشائع ده بيكون أقل عرضة للتحريف، طبعا غلط. الاسم الشائع ده أعلى عرضة للتحريف لأنه بيختلف من مكان لمكان وبيختلف من زمان لزمان. الاسم العلمي بيكتب بحروف كابيتال. هل كل الاسم العلمي بيتكتب بحروف كابيتال؟ لا، ده هو الحرف الأول بس. الاسم الشائع بيختلف من بيئة لبيئة أخرى؟ طبعا صح. الاسم العلمي وضع أسسه روبرت فيتكر؟ طبعا غلط. قلنا الاسم العلمي ده اللي حط الأساس بتاعه هو العالم كارل لينوس، فبالتالي اختار الصح دي. 22 بيقول لك هنا يمكن تصميم مفتاح تصنيفي للتعرف على الكائن الموضح بالشكل المقابل باستخدام جميع ما يلي ما عدا. هنا داية الرأس، وادي الصدر، وادي البطن، وادي الذيل. فهنا بيقول لك ان المفتاح التصنيفي كل الصفات دي هنعرف نستخدمها ما عدا ايه؟ اول حاجه شكل الراس. هل شكل الراس هنا نقدر ان احنا نستخدمها؟ نقدر ان احنا نستخدمها. بص هنا على شكل الراس هتلاقيها مختلفه بين الثلاثه دول. يعني هنا شكل الراس عامله كده، هنا بص هتلاقيها ان هي اكبر شويه، هنا تلاقيها يعني واخده الشكل ده، هنا واخده الشكل ده كده، هنا واخده الشكل ده بس اصغر شويه، فبالتالي هنا شكل الراس مختلف. فديت نقدر ان احنا نحددها. يعني بص هتلاقي ديت صغيره، ديت اكبر منها شويه، ديت هتلاقيها ديت يعني ديت كده شكل نص دايره، ديت هتلاقيها يعني واخده الشكل ده كده، ديت تحسها يعني مربع شويه. فبالتالي هنا شكل الراس تقدر ان انت تستخدمه في المفتاح التصنيفي ده، تقدر ان انت تستخدمه، فبالتالي ده كده صح. طب لون الصدر، الصدر هنا اصفر، هنا الصدر اصفر برضه، هنا الصدر اسود، فبالتالي تقدر تستخدم لون الصدر لانه مختلف. شكل الجناح تقدر ان انت تستخدمه، ادي الجناح اهو، هنا اصفر، هنا اصفر، هنا اصفر، فبالتالي هنا شكل الجناح مش مختلف، وهنا هتلاقي نفس الشكل ونفس اللون وكل حاجه، يبقى هنا شكل الجناح مش مختلف، يبقى ده مش هتميز بينهم، يبقى ده اللي انت مش هتقدر تستخدمه. طب لون الزيل، لون الزيل تقدر برضو ان انت تستخدمه لان هنا ابيض، هنا اصفر، هنا احمر، فبالتالي اللون الزيل برضو تقدر ان انت تستخدمه. يبقى اللي مش هتقدر تستخدمه هو شكل الجناح، لان التلاته كلهم شكل الجناح واحد ولون الجناح واحد برضو. رقم 23 بيقول لك من المفتاح التصنيفي المقابل اي هذه الكائنات هي الاسهل في التعرف عليها. عندك هنا الاشجار الاستوائيه ديت بنقسمها الى حاجتين، عندك اوراق بسيطه واوراق مركبه. الاوراق البسيطه ديت زي مثال واحد بس اللي هي شجره الموز. طب لو الاوراق مركبه، يعني انت دلوقتي ماشي في الغابه لقيت شجره استوائيه، اول حاجه تبص عليها الورقه بسيطه ولا مركبه. لو كانت بسيطه خلاص انت عارف ان دي شجره الموز. طب لو كانت مركبه، شوف لي الشجره ديت قصيره وكثيفه. لو قصيره وكثيفه يبقى ديت شجره اسمها شجره الغطس. لو شجرة طويلة شوف لي بعدها الأوراق فيها رحية ولا ريشية. لو كانت رحية بدا كده اللي هو النخيل المروحي، لو كانت ريشية بدا كده اللي هو النخيل القزم. فبالتالي هنا الأسهل في التعرف عليها اللي هي شجرة الموز، لأن ده مش هتمشي خطوات كتير. أول ما أبص على الشجرة الأوراق لو بسيطة خلاص أنت كده ارتحت وعرفت إن ده شجرة الموز. لكن لو ده أوراق مركبة أنت هتمشي لفة طويلة قوي، تبدأ إن أنت تبص الشجرة ده كثيفة قصيرة وكثيفة ولا طويلة، وبعد كده تبدأ تبص الأوراق ديت رحية ولا ريشية. فهنا أسهل حاجة بصيت على الورقة لقيتها بسيطة يبقى ده شجرة الموز، يبقى ده أسهل حاجة. رقم 24 بيقول لك هنا لا يحدث التزاوج بين أفراد نوعين مختلفين نظرا لاختلافهم مورفولوجيا. أي كائنين من نفس النوع يجب أن ينتميان لنفس الجنس. العبارتين صحيحتان، العبارة خطأ، العبارة الأولى صح والثانية غلط. الأولى غلط والثانية صح. أول عبارة لا يحدث التزاوج بين أفراد نوعين مختلفين نظرا لاختلافهم مورفولوجيا. هل نوعين مختلفين مش بيحصل بينهم تزاوج؟ لا، بيحصل بينهم تزاوج وبيقدروا ان هم يخلفوا كمان، بس الفرد الناتج هو اللي ما يقدرش ان هو يتزاوج وما يقدرش ان هو ينتج الافراد الجديد. يبقى هنا لا يحدث تزاوج بين افراد نوعين مختلفين، طبعا غلط، بيحصل زي مثلا التايجون وزي البغل، دول ناتجين من تزاوج نوعين مختلفين. طب العبارة التانية بيقول لك أي كائنين من نفس النوع يجب أن ينتميان لنفس الجنس. طبعا صح، لأن الجنس بيكون تحته النوع، فهم لو متشابهين في النوع أكيد متشابهين في الجنس، أكيد متشابهين في المملكة، أكيد متشابهين في الطائفة والرتبة وكل حاجة. يبقى العبارة الأولى خطأ والعبارة التانية صح اللي هو الاختيار ده. رقم 25 بيقول لك اكتشف عالم حيوان جديد في الغابة أي من الملاحظات التالية لخصائص هذا الحيوان مفيد في تحديد هويته باستخدام المفتاح التصنيفي. وجود جرح على اطرافه. هل وجود جرح ديت
يبقى احنا كده نعرف ان احنا نصنفه مع كائنات شبهه. يعني في كائنات، هل في كائنات مميزة ان بيكون عندها جرح؟ طبعا لا، يعني ديت ما بتكونش موجودة في الكائنات الحية. يعني انت هتيجي تميز مثلا انسان تقول ده واحد متعور، فاحنا نحطه مع كل الانسان عشان اي انسان يكون متعور؟ طبعا لا، احنا عايزين ناخد اللي هي الصفات العامة اللي هي ثابتة في اي نوع. لون عيونه برضو لا، يعني انت مثلا عندك الانسان، هل اي انسان او اي كائن حي، يعني مثلا لو في انسان عينه لونها بني، طب لو احنا لقينا مثلا دبانة عينيها لونها بني، يبقى ده كده الدبانة ديت هنحطها مع الانسان؟ طبعا لا، فبرضو لون العيون ديت مش حاجة مميزة. اكتشافه في فصل الصيف، هل اكتشافه في فصل الصيف ده حاجة مميزة؟ طبعا لا، يعني مفيش كائنات بتطلع في الصيف بس او بتختفي في الشتاء. فبالتالي اللي هيميزه اللي هو وجود العمود الفقري. لو في عمود فقري يبقى نحطه مع الكائنات اللي هي عندها العمود الفقري اللي هي اسمها الفقاريات. لو ما عندوش عمود فقري هنحطه مع الكائنات اللي هي ما عندهاش عمود فقري اللي هي اسمها اللا فقاريات. وبعد كده تبدأ ان انت تدخل هنا تشوف الصفات اللي بعدها لحد ما توصل لنوع الكائن ده بالظبط. رقم 26 بيقول لك الشكل المقابل بيمثل ورقة إحدى النباتات باستخدام المفتاح التصنيفي التالي. حدد الرمز الذي يشير إلى الاسم العلمي الصحيح لهذا النبات. عندك هنا الأوراق، الأوراق مركبة ولا الأوراق بسيطة؟ الأوراق لو بسيطة شوف حالة حافة الورقة مسننة ولا ناعمة؟ طب لو مركبة شوف برضو حافة الورقة ناعمة ولا مسننة؟ هنا أنت عندك الورقة دي، يعني إيه ورقة بسيطة وورقة مركبة؟ الورقة بتتكون من عدة وريقات، الوريقة اللي هي دي، يعني ديت كده كلها عبارة عن ورقة. الورقة ديت بتتكون من وريقات، يعني ديت مش اسمها ورقة، دي اسمها وريقة، اللي هو تصغير كلمة ورقة، دي اسمها وريقة. فالورقة بتتكون من عدة وريقات. البسيطة لو هي مثلا وريقة واحدة أو وريقتين، المركبة ديت أكتر من اتنين، فهنا طبعا أكتر من اتنين يبقى دي مش أوراق بسيطة، ديت أوراق مركبة. هنا حافة الورقة مسننة ولا ناعمة؟ لا، تلاقي فيها هنا سنان عاملة زي السنان اللي هي هتعور حد مثلا، فديت كده مش ناعمة، ديت مسننة، فبالتالي ديت كده حافة الورقة ناعمة، يبقى غلط. يبقى ديت أوراق مركبة عشان بتتكون من وريقتين أو أكتر، وحالة حافة الورقة مسننة يبقى هيكون دي اللي هو الاختيار ده. رقم 27 بيقول لك باستخدام المفتاح التصنيفي التالي. هنا بيقول لك حيوان يافع بيتنفس بالخياشيم، يبقى ده كده الأسماك. لو بيتنفس بالرئتين شوفوا لي عنده الدم بارد ولا الدم حار. لو كان الدم بارد ذو جلد جاف يبقى ده كده الزواحف. لو كان ذو دم بارد بس الجلد رطب يبقى ده كده البرمائيات. لو كان ذو دم حار يبيض يبقى ده كده رقم واحد. لو بيلد يبقى ده كده رقم اتنين. عايزين هنا أي الكائنات التالية قد تنتمي للمستويات التصنيفية واحد واتنين على الترتيب. هنا احنا عايزين نعرف مين واحد ومين اتنين. هو قال لك خلاص إن ديت الأسماك، وقال لك إن ديت البرمائيات، وقال لك إن ديت الزواحف، يبقى أكيد واحد واتنين أكيد مش سمك، أكيد مش برمائيات، أكيد مش زواحف، لأن الزواحف والبرمائيات والأسماك خلاص هما موجودين في الجزء ده اللي هو بيتنفس بالخياشيم، واللي هو بيتنفس بالرئتين ذو الدم البارد اللي هو الجلد الرطب والجلد الجاف. يبقى احنا كده أي سمك وبرمائيات وزواحف هيكونوا موجودين في الجزء ده، يبقى أكيد مش واحد واتنين. يبقى أي سمك وبرمائيات وزواحف في الاختيارات أكيد هنستبعدها. عندك هنا التمساح، التمساح ده من الزواحف يبقى كده هنستبعده. فاحنا كده اول حاجه خلاص استبعدنا التمساح لان التمساح ده من الزواحف، فبالتالي يكون موجود هنا اكيد مش واحد واتنين لان هو موجود هنا مع الزواحف في الجزء ده. طب عندك هنا واحد ده بيبيض واتنين بيولد. القرد، هل القرد ده بيبيض؟ لا، القرد بيولد. الكلب، هل الكلب بيبيض؟ لا، برضو الكلب بيولد. فبالتالي كده الاختيار الصح ده. الدجاج والارانب، الدجاج بيبيض صح، الارانب بتولد صح، فالاختيار الصح ده. كده خلصنا اسئله الاختيار، ندخل بعد كده تاني حاجه على اسئله المقام. رقم 28 بيقول لك عثر أحد علماء الحيوان على كائن حي جديد أثناء رحلته في إحدى الغابات الاستوائية، وعند فحصه وجد به بعض الخصائص التي تمكنه من تصنيف هذا الكائن ضمن نوع أغنام الكنز. في ضوء منهجك اذكر الشروط الواجب توفرها في هذا الكائن لضم لهذا النوع من الأغنام. هنضم كائن لنوع يبقى أكيد هو متشابه معاهم في الصفات بتاعتهم لأن أفراد النوع بتكون متشابه في شوية خصائص. يبقى رقم واحد التشابه مع أفراد النوع دي من الأجنام، التشابه في الصفات المورفولوجية. رقم اتنين أن تتزاوج فيما بينها وتنتج أفراد خصبة، يبقى ده كده اللي هي هتقول يعني الصفات بتاعة النوع.
رقم 29 السؤال الأول ادرس الشكل المقابل ثم أجب ما المستويات التصنيفية المشار إليها بالأرقام 1 و2. عندك هنا الطائفة وادي ديت الرتبة. طبعا أنت عندك الترتيب مملكة، بعد المملكة شعبة، بعد الشعبة طائفة، بعد الطائفة رتبة، وبعد الرتبة العائلة، بعد العائلة الجنس، وبعد الجنس النوع. فديت حاجة تحت الطائفة وبين الرتبة. ادي الطائفة وادي الرتبة اللي بينهم، فاللي بين الطائفة والرتبة ديت حاجة اسمها تحت الطائفة او الطائفة. يبقى هنا واحد ده كده اللي هي تحت طائفة. طب هنا اتنين ده تحت الرتبة، يبقى ده يا اما تحت الرتبة او العائلة. رقم 2 بيقول لك أيهم أكثر تشابه في الصفات المورفولوجية، أفراد واحد أم أفراد اتنين؟ واحد وادي اتنين. احنا قلنا إن أنت كل ما بتنزل لتحت كل ما التشابه بين الأفراد بيزيد. يبقى واحد أعلى تشابه ولا اتنين أعلى تشابه؟ أكيد اللي هي رقم اتنين، لأن إن أنت كل ما بتنزل لتحت من المملكة لحد النوع كل ما بتنزل التشابه بيزيد بين أفراد الكائنات الحية. رقم 30 بيقول لك فسر على أسس تصنيفية لا يمكن اعتبار النعام والدجاج نوع واحد. طبعا هنا ديت لا يمكن فعلا اعتبارهم نوع واحد، والسبب أو التفسير على الأسس التصنيفية إن هما الاتنين مختلفين في الصفات المورفولوجية اللي احنا سألنا بقى، ولا يمكنهم التزاوج وإنتاج أفراد قلب. 31 الشكل المقابل يوضح التسلسل الهرمي لتصنيف الذئب الرمادي، إدريسوس وماجد. طبعا ده الاسم العلمي بتاعه. قلنا أول واحد ده بيعبر عن اسم الجنس، وده بيعبر عن اسم النوع. واحد بيقول لك ما المستويات التصنيفية التي يمثلها الحرفين ألف وب. هنا عندك ديت المملكة، اللي بعد المملكة الشعبة، بعد الشعبة ديت اللي هي بتكون الطائفة، بعد الطائفة ديت اللي هي الرتبة، بعد الرتبة العائلة، وادي الجنس، وادي النوع. يبقى هنا ما المستويات اللي بيمثلها ألف وب؟ ألف طائفة، ب النوع. ما أصغر مستوى تصنيفي تشترك فيه القطط مع هذا الذئب مع التفسير؟ اللي بيشارك فيه القطط مع الذئب هل العائلة؟ طبعا لا، لأن أنت عندك العائلة ديت اللي هي السنوريات الذئب مش فيها، فبالتالي هم مشاركين في الرتبة اللي هي رتبة أكلات اللحوم، يبقى هم مشاركين في الرتبة. اكتب ما تشير إليه كل من س وصاد. عندك هنا س، هنا ديت الكلبيات، هنا ديت عائلة الكلبيات، وهنا طبعا ده بيقول لك اللي هو الذئب الرمادي. س ده اللي هو الجنس، فبالتالي الجنس هنا اللي هو يكون أول اسم اللي هو CANIS، وطبعا السي ده كابيتال. صاد هنا اللي هو يكون الاسم التاني اللي هو النوع LUBUS، يبقى ده كده صاد وديت س. آخر سؤال رقم 32 بيقول لك ادرس المفتاح التصنيفي المقابل ثم أجب عن التالي. عندك هنا أديدات الطيور. الطيور ديت لديها قدم مكثفة، ليس لديها قدم مكثفة. يعني ايه اساسا قدم مكثفة؟ المكثفة ديت يعني بيكون في جلد بين القدم او بين اصابع القدم. فلو في جلد من اصابع القدم زي الشكل ده كده، ادي ده صباع وده صباع في بينهم جلد، بيكون في مسافة بينهم كده جلد. هنا برضه نفس الكلام، في جلد هنا بين اصابع القدم، فديت اللي هي اسمها القدم المكثفة. لكن لو زي ديت ادي ده صباع وده صباع وده صباع، المسافة اللي بينهم فاضية ما فيهاش جلد، يبقى ده قدم غير مكثفة. يبقى القدم المكثفة اللي هي زي دي اللي هو بيكون فيه جلد بين أصابع القدم، غير مكثفة زي ديت أو زي ديت اللي هي الأصابع على طول. فهنا بيقول لك أي من مالي أي الطيور المقابلة بتمثل العقعق الشرقي مع التفسير. العقعق الشرقي ده اللي هو هنا قال لك إن ده نوع من الطيور ليس لديها قدم مكثفة. طبعا ديت هي قدم مكثفة، ديت قدم مكثفة، ديت قدم مكثفة. وقلنا القدم المكثفة ديت اللي هو بيكون فيه لحم بين الأصابع كده، لكن غير مكثفة اللي هي الأصابع لوحدها عادية. فهنا ديت صاد وعين هم دول اللي هم ليس لديها قدم مكثفة. بس هنا قال لك لديها ذيل طويل. فين الذيل الطويل؟ هل ده ذيل طويل ولا ده الذيل الطويل؟ طبعا الذيل الطويل هنا اللي هو عين، فبالتالي ده كده تكون عين لأن هي ليس لديها قدم مكثفة ولديها ذيل طويل، وكده هيكون الاختيار الصح عين. كده نكون خلصنا درس كامل. يا ريت لو استفدتوا من الفيديو اعملوا لايك للفيديو وكتبوا كومنت حلو عشان تشجعوني الناس تعرف تنزل لي الفيديوهات، وشاركوا الفيديو لكل اصحابك عشان يستفيدوا. وما تنساش ان الدال على الخير كفاعله، واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلوك شعار الفيديوهات الجديده اول ما تنزل على القناه. شكرا لكم على المشاهده. كان معكم مستر احمد شرقاوي، وانا طبعا بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.